مشكلة السعال مشكلة كبيرة بتواجه الأطفال والكبار. النهاردة معانا دواء جوايفينسين بيستخدم لعلاج السعال، والنهاردة في رحلتنا مع جوايفينسين شراب. طبعا ايه هو جوايفينسين؟ دواء على الاستخدام موانع الاستخدام. طبعا جوايفينسين شراب واحد من الأدوية ذات التأثير اللي بيكون فعال في طرد البلغم واحتقان الصدر اللي بيكون ناتج عن الإصابة بالحساسية أو عدوى الجهاز التنفسي. ده بيساعد بسهولة على التخلص من البلغم من الفم، وبيعالج طبعا السعال من خلال السعال. طبعا جوافينسين، طبعا لو جينا نتكلم عن دواء استخدام جوافينسين، بيستخدم لعلاج السعال واحتقان الصدر، إذ إنه بيعمل كطارد للبلغم، ومن ثم بيقلل من كثافة وبيسهل خروج البلغم من مجرى التنفس. لكن طبعا بيقتصر استخدام جوافينسين على مرضى الحساسية، يعني مهم جدا مين اللي بيستخدموه؟ مرضى الحساسيه ونزلات البرد، بينما ما يديش نفع في حالات السعال الناتجه عن التدخين او امراض الصدر المزمنه. هل في موانع استخدام؟ في موانع استخدام. من موانع استخدام طبعا جوافينسين ما ينفعش استخدامه للناس اللي بتعاني طبعا حساسيه لماده اللي عندها حساسيه من الدواء. الاطفال اقل من 18 عام دون استشاره الطبيب، مرضى الكلى واضطرابات وظائف الكبد. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه ان تستشير الطبيب او الصيدلي قبل استخدام هذا الدواء. في رحلتنا النهارده مع جوافينسين طبعا مهم جدا الجرعه اللي بيحددها الطبيب او الصيدلي. طبعا في البالغين بتختلف عن الاطفال. طبعا جرعه البالغين بتكون طبعا بيحددها الطبيب او الصيدلي، ما نقدرش نقول فيها. لكن مهم جدا النهارده في معلوماتنا عن الجوفينسين اللي بيكون له اثار جانبيه. اي دواء بيكون له اثار جانبيه، لكن لو ظهرت هذه الاثار اوقف الدواء استشير الطبيب. لو حصل كي نعاس، تكون حصوات في الكلى، طفح جلد، صداع، دوار نعاس، تورم في الشفتين او اللسان، اوقف الدواء. في ادويه بتتفاعل، اقول للطبيب عن التدخلات الدوائيه، الادويه والمكملات الغذائيه اللي بتتفاعل مع هذا الدواء، زي ادويه مرضى السكر والفيتامينات والمكملات الغذائيه والعشبيه. في ادويه بديله طبعا لهذا الدواء، في عندي الدايفينهيدرامين دواء بديل، بنادريل طبعا بديل، بنزو نتات ودواء جواتوسين. طبعا النهارده كنا في رحلتنا لو جينا نتكلم عن سعر هذا الدواء. الشراب طبعا منه بتركيز 100 مللي جرام، وفي منه اقراص ممتده المفعول تركيز 600 مللي جرام، وشراب تركيز 100 مللي جرام بيكون ب 10 جنيه طبعا مصري. النهارده كنا في رحله مع هذا الدواء. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. لكم منا كل التحيه في برنامج روشته، الحياه افضل لكل، يا رب انزع الامراض.